بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قصيدة بعنوان فاجعة كبيرة في تاريخ 22/1/1. قلت فيها: فجع الفؤاد صبابة يتألم، حزنا شوى القلب والرق والقلم. جاست خلال الديار في عبر، يا هول مطلع بانت له العبر. إيه كميل يا أنت اليوم مهلكة للظلم والطاغوت والشيطان والغير. ما كنت أحسب عباد الصليب بنا يستهزئون وعرضي له شرف. قد أرجعوها إلى الصلبان مكرهة، واه فقلبي من لظافها صار يعتصر. هانت عزائمنا، رانت بصائرنا، والكل في لقمة العيش منشغل. كميليا عذرا أخيت، إن القلب منشغل، صفق ودف ومزمار به طرب. كفى بد الإسلام قد جفت مراقدنا، قوموا فإن الأست والأسادة تنتفض. أما سمعتم لهذه الأخت صيحتها؟ أما فيكم الأبطال والأغيار والشيم؟ قل للقسيس فلن تبرح عزائمنا، رغم طعان ورغم الذل يا لكع. قل للتريب نظير لا يبارحنا، قد سمى الرهط والأشياخ والغير. فك الأسير فلن يسكت لنا طرف، أو الطعان ورهو رمي السهم يا جدر. فلن نبارح أمرا نحن نعقده، ولن نبالي من الرحمن ما نجد. فعسا لمن عبد الدينار هامته، تهافت الجمع والأغلال ينحطم. قد أعلن الزحف الكبير فلا ريب، ولن ينثني لزحف الجيش مرتعش. هذه اليمين يمين الله نقطعها، هيهات ذلتنا يا بانت بك العهر. من منبر الخير والمعروف نعلنها، حربا ضروسا على الصلبان يا قرد. شاهت وجوه على هالترب مقدرة، يا أفطس الأنف تسيح الظهر يا قلف. شنودة بنيت أول خط في مسيرتنا، لسوف نقيم قناة فيك يا عوج. أتنكر الفضل والمعروف في أول، فأنت للؤم مجبول ومنفطر. من الكنانة سارت من جحافلها، تصومع الهربس المأفون يا قمل. سيعلم الدهر كل الدهر قاطبة، بأن الأولى بنات الآساد لا نهن. عليك لعائن الله تترى في مراحكم، عليك الرزا سيل منه ينهمر. سببت رسول الله، سببت رسول الله في حسد، وتبطن العلم حقا أنت تعترف. كثير المحامد مبثوث له أثر، أليس المعزي بشير له نذر؟ سببت رسول الله أنكرت فضله، جورا وظلما فشر أنت يا فجر. تسرب للأكفان غالت نهايته، قلتك الأراضي والأجواف تلتفظ. ونعلن الحرب للجزار أحقبة، لنحمي العرض والأعراض ننصدع. تنحى فقد أقبل الرهبط أفوجة، لخسف دارك يا مغرور تنشعل. لتنعينك من النطرون أودية، وللغراب نعيق ليس ينحمر. يا أيها القبر اعصر فيك جثته، أحرق خسيس القوم إنه لكع. لطالما كان للتفتين مشعلة، فها هو اليوم يهوي وهو يندحر. له مع الرشم أحوال لست أذكرها، خساسة طبع وهو للكبر أمعر. ما كنت أحسب أن القزم هامته، تطامن خسئت لعمري فيك أنتعل. حسيبك الله يا معبود أزلمة، حسيبك الله من صنم أيا هبل. قد أسقط الله منك اليوم أقنعة، فهنت على الأتباع والأصحاب والنذر. قد جاد حليم فيك صنعته، فقد ألان منك الظهر والذنب. قد أحسن الفتى حليم فيك مقرعة، شوى منك القفا جلدا أيا جرب. سارت بشبشب حليم أقنعة، تخرم الرأس والآذان يا رشم. قد أعلن الضرغام فيك مقطعة، أبشر بفقر فأنت العبد والجعل. قاطع قاطع بل الإسلام لا تهن، ركع من المخذول ما تجد. لعهد من الله للمولى نقاطعه، سويرس الشر يا مخذول يا عهر. ولي بقايا أمل لست أقتله، فالعبد يحيا إذا عنت له الأمل. حسبي أغالب دمعي لا أحاجزه، وإن كواني مآقي الدمع والأدم. وأختم الأبيات مني أجزلها، صلاة ربي على المبعوث تنهمر. اللهم صلي وسلم وبارك على رسول الله، وجزاكم الله خيرا.